السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى اموركم تكون كلها بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضر على الغونوفلومون ديال تيتر سيجور. دونك كنهضر ديما على لي ستوديون، امتى كديروا هاد الغونوفلومون وعلاش كديروه. عاد عاوتاني ترى لي بيس لي بيس اللي كتجيبوا ما غيخلعوكم بزاف. شفتوا شحال ديما صراحه لي ميم بيس في اي بروسيدور، يعني ديما سي لا ميم شوز. ملي كنقول دي بيس ديما كيكونوا لي زوريجينو سائد لي فوتوكوبي. ضروري هادي كتعطيهم لي فوتوكوبي، ولكن ضروري كيفيريفيو معاهم لي زوريجينو حتى هما. نبداو بالغونوفلومون اللي هو هذا الغونوفلومون ديال تيتر سيجور. انا ديما تلقاو عندي يونيفرسيتي ديال حيت كنقرا فيها. هاد الغونوفلومون امتى كديروه بعدا؟ ملي كيساليكم لو تيتر سيجور ديالكم. اي بروسيدور ديال شي غونوفلومون ديال شي حاجه اولا دفع اي حاجه في البريفكتور خاص تكون قبل من 3 شهور من لا دات ديكسبيراسيون ديال هذاك لو دوكيومون ديالكم. بحال مثلا كان تيتر سيجور ديالكم كيسالي في شهر 8، يعني خاص قبل ب3 شهور تكون تحطيتي لو دوسي ديالك في البريفكتور باش يلا هذيك 3 شهور يلا هما يشوفوا هذاك لو دوكيومون يعطيك ريسيبيسي باش ما تبقاش اون بان. حيت الا تعطلتي كل ما تعطلتي حتى هما كيتعطلوا عليك، ونتيا غادي تبقى مثلا بلا حتى شي حاجه، بلا حتى شي دوكيومون، بلا تيتر سيجور، بلا ريسيبيسي. ما تقدر لا تسافر، لا دير جوب ايتوديون، لا دير حتى شي حاجه كتكون غير معترف بك هنايا. بحال مثلا حاجه اخرى قبل ما نديرو هاد الغونوفلومون كاينه هذيك لا بروسيدور دو برولونجمون ديال تيتر سيجور. دايوغ راه ديجا هضرت عليها وقلت بان لي زونيفرسيتي او البريفكتور كتصيفط لكم ان ميل وكتقول لكم اللي عنده لو تيتر سيجور ديالو كيسالي في قبل من مي سبتمبر خاصو يدير هذيك لا بروسيدور ديال برولونجمون او لا برولونغاسيون. راني هضرت معها عيطت ليها وهضرت معها. راني هضرت عليها في واحد الفيديو، سيروا شوفوه. هذاك مهم، يعني كتستافد منه واحد 3 شهور قبل ما تلقى اون نوفيل فورماسيون باش دير هاد لا بروسيدور ديال الغونوفلومون. حيت هاد الغونوفلومون خاص ضروري تكون عندك اون نوفيل فورماسيون اللي غادي تسجل فيها باش يعطيوك ان نوفو تيتر ديال لاني اللي من بعد، يعني ديال 2020 2021. الوغ نبداو بسم الله بسم الله. الوغ كنبداو بلي بيس. كاينه 4 فوتوغرافي ديدونتيتي ريسونت، يعني 3 تصاور 4 تصاور يا ربي 4 قاريه كنقول لكم 3 4 تصاور. شنقول لكم تيتني بالنسبه للبنات اللي دايرين فولاغ بحالي، يعني خصهم كيحيدوا الفولاغ وكيديروا تصاور بتيتني يعني بلا فولاغ. راه كاينين هذوك لي فوتوماتون فين كديروا هادشي، يعني كتدخلوا غير بوحدكم كتصوروا ترونكيل، وكيكونوا دايوغ كيكونوا داخلين في لي نورم، يعني ما كتلقاوش مشكل في لا ديمونسيون ديال التصويره. وكيف ما قلت لكم هنايا اللي جايب معاه تصاور من كيما كنت قلت لكم من بلادكم زعما ما يكونش لو فون بلون، يكون غري كلير او لا غري. المهم هيا كاتبين هنا فون بلون انتردي. واخا هذه حاجه وحده. ثاني حاجه واحد لونفلوب نون تامبري. هاد لونفلوب عادي كتمشيو لسونتر كوبي اولا لاي بلاصه كديروا فيها كتامبريميو منها الوراق ديالكم، كتمشيو تاخذوا لونفلوب. وهذاك لونفلوب هي لي فورما ديالو كيكون 16 فوا 11 سنتيمتر اولا 11 22، يا اما 16 11 اولا 11 22 لا لارجور ولا لونغور. فوالا صافي كتاخذوا انفلوب. راه هو كيعطيه لكم عادي، راه ما كاينش عندي انا هنا، اما راه نوريه لكم. مي كيكون واحد انفلوب عادي بيض، كيكون بيض عادي بهاد لا فورم، عادي طويل شويه، ما كيكونوش كبار بزاف، غير عادي غير صغيور، راهم كيكونوا بايضين. في ما مشيتو راه غادي يعطيه لكم. تاني حاجه اولا ثالث حاجه هي باسبور اون كور دو فاليديتي اي كوفرون توت لاني يونيفرسيتير. يعني غادي ديروا الفوتوكوبي ديال الباسبور ديالكم زائد الباسبور اوريجينال حتى هو ديوه معاكم. وهذاك الباسبور ضروري يكون فاليد، يعني مازال صالح، ماشي يكون تسالات ليه ديك لا ديوغي ديالو. من بعد كاين لو تيتر دو سيجور ديال هذيك لاني. هنا عندي
2018 2019 يعني نتوما غادي يقول لكم 2019 2020 pour l'année prochaine زعما اللي هي 2020 2021. لو تيتر سيجور ديالكم ديال هذاك العام. كوبي دو لا كارت ريكتو فيرسو يعني غادي ديروا الفوتوكوبي ديال هذاك لو تيتر سيجور ديالكم اللي يلاه كيجي في البروميير اني كيكون عنده مطابعين ليه ديك لوفي هذيك هي الفيزا غادي يدير فوتوكوبي ديال هذاك لوفي. وشنو اخر عاوتاني ولا كان عنده ان ريسيبيسي اللي هو ديال برولونجمون حتى هو يدير ليه فوتوكوبي. فوالا هذيك التيتر سيجور زائد لا فينيت دوفي بلوس لي طومبون دونطري ان فرانس دون لو رونوفيلمون اي دوموندي. يعني شنو غديروا غادي ديروا كيما قلت لكم فوتوكوبي ديال الريسيبيسي الا كان عندكم زائد لا فينيت اوفي زائد لي طومبون اللي كيطبعوا لكم في المطار ملي كتبغيو تدخلوا ولا كتخرجوا من فرنسا ضروري ما كيديروا لكم دي طومبون في الايروبور في لو باسبور ديالكم. كاع هادوك لي طومبون هادوك خاصكم ديروا ليهم فوتوكوبي. المهم ديما هذاك الباسبور كديروا فوتوكوبي الباسبور زائد لوفي زائد كاع دوك الوريقات كاملين اللي قدامه. من بعد كاين un livret de famille pour les personnes mariées et acte de naissance pour chaque enfant. يعني الناس اللي هما مزوجين وكيقراو خصهم يديروا ليفري دو فامي يعطيوهم ليهم زائد لاك دو نيسونس الا كان عندهم وليدات خاصهم يجيبوا لاك دو نيسونس ديال هذوك لي زونفون ديالهم. من بعد كاين لو جوستيفيكاتيف دو دوميسيل ريسون. نبداو بلي جون اللي كاينين عند بروبريتير هادو كيجيبوا لا فاكتور سوا ديال او دي اف سوا ديال الالكتريسيتي ديال لو ديال الغاز او لا تليفون فيكس يكون فيهم ضروري لا دات ديال هذاك الشهر اللي غادي تحطوا فيه الرونوفلمون ديالكم او لا الكونطرا دو لوكاسيون. ولكن هنا انا ملي كنت دفعت هاد الغونوفلمون قالوا لي بجوج يعني خصك تحط الكونطرا ديال لوكاسيون زائد هاد لي فاكتور وحده من هاد لي فاكتور يا اما ديال لو دي اف اولا لولا الغاز كيما قلت لكم زائد الكونطرا دبا اللي سنيتي باش تكري عند داك بروبريتير حتى هي دير ليها فوتوكوبي وجيبوها. ثاني حاجه تجيبوا ليهم لا كيتونس دو لويي دو موا اون كور ديال هذاك الشهر اللي دفعتو فيه هاد الغونوفلمون تجيبوا لا كيتونس دو لويي. وبالنسبه للناس اللي ساكنين في الكروس ما كيجيبوا حتى شي حاجه من هادشي كيجيبوا غير لاتيستاسيون دو ريزيدونس يونيفرسيتير يعني ملي كتكري عند الكروس كيعطيوك واحد لاتيستاسيون دو ريزيدونس هذيك هي اللي تجيب معاك دير ليها فوتوكوبي وتجيبها كيكون فيها ضروري لو نون برينون ديالك وفين ساكن لادريس. Voilà هذا pour le premier cas ديال propriétaire زائد résidence crous. Alors pour les gens اللي هما hébergés اول حاجه خصهم يديروا هي يجيبوا une déclaration de domicile pour l'année suivante. يعني نتوما باغيين ديروا نتوما غادي تدفعوا هذا العام مثلا 2019 2020 pour faire un renouvellement ديال باش تاخذوا تيتر دو سيجور ديال 2020 2021 يعني هاد لا ديكلاراسيون دو دوميسيل خصها تكون ديال 2020 2021. هاد لا ديكلاراسيون كتكون كيعمرها هذاك اللي ايبرجيكم وملي كتجيبوها كتيليشارجيوها اون لين او لا كتكون ديجا فواحد لو دوسي. هاد لو دوسي هو هذا المهم فيه بزاف الوراق فيه بزاف المهم كتعمروا بالمعلومات ديالكم حتى هو كتدفعوا مع هاد لي بيس غادي نهضر عليه ابري. المهم هاي هذيك لا ديكلاراسيون هي هذه كيعمرها هذاك اللي ايبرجيكم كيعمر لي زانفو ديالو هنايا. فوالا يعني بلا ما تيليشارجيوها خذوها كتكون غير في هذا لو دوسي. اصلا هذا لو دوسي حتى هو بارمي لي بيس غادي نهضر عليه. نكملوا خاص هاد لا ديكلاراسيون دوميسيل زائد الكوبي ديال لا كارت ناسيونال ايدونتيتي ديال هذا اللي ميبرجيكم تكون اون كور دو فاليديتي بيان سور زائد لا كوبي دو كونطرا دو لوكاسيون ديالو هو يعني هو كيكون كاري باش انت مسكنك معاه يعني خاصو الكونطرا ديال لوكاسيون ديالو هو زائد لا كيتونس دو لويي وما تكونش مانيسكريت يعني ما مكتوباش بالايد تكون مطابيه يطابيها في المهم الدار كيعطيها ليها امبريمي تكون داتون دو موان دو 3 موا داتون دو موا اون كور باردون يعني يكون فيها لا دات ديال هذاك الموا اللي انت غدير فيه لا بروسيدور ديالك. يما غادي تكون هاد لا كيتونس دو لويي
اولا لا فاكتور كيما كنقولوا يا اما ديال الالكتريسيتي ديال لو ديال الغاز اولا تليفون فيكس. ديما سوا هادي سوا هادي سوا هادي سوا هادي لي فاكتور وحده في هادو اللي قلت لكم. فوالا هادشي ديال الناس اللي ميبرجين. نكملوا. دابا سالينا مع جوستيفيكاتيف دوميسيل. غادي ندوزو لون بياس وحده اخرى اللي هي لاك دو نيسونس افيك فيلياسيون ترادوي ان فرونسي. مهم لاك دو نيسونس كتجيبوه معاكم. راني درت لكم الحوايج اللي خصكم تجيبوا معاكم. باغمي هذوك الحوايج اللي ضروريين هي لاك دو نيسونس كتجيبوه معاكم ضروري. شوفوا واخا ما يكونش واخا يكون قديم ماشي مشكل. سا باس. انا دفعت به شحال من مره. يعني لاك دو نيسونس خصكم تجيبوه يكون مكتوب ضروري. راه ديما حنا عندنا مكتوب بالعربيه بالفرنسي دونك سي با ان بروبليم. ما تحتاجوش ترجموه حيت ديجا كاين مكتوب بالفرنسي. كاينه واحد المهم كاين نص بالفرنسي ونص بالعربيه. من بعدها لا سيرتيفيكات سكولاريتي بور لاني يونيفرسيتير تاع. يعني بور لاني يونيفرسيتير اللي من بعد خاصك تجيب السيرتيفيكات سكولاريتي ضروري. يعني انت كتكون ديجا لقيتي اون نوفيل فورماسيون وتسجلتي فيها وعطاوك سيرتيفيكات سكولاريتي وغادي دير الغونوفلمون ديالك. دايوغ هاد الغونوفلمون الا درتو البرولونجمون كيعطيكم حتى شهر 12 وانتوما كتلقاو اون نوفيل فورماسيون في شهر 9. يعني كيكون ديجا درتو لانسكريبسيون كلشي وخديتو سيرتيفيكات سكولاريتي. من بعد عندكم الغولفي دو نوت ديفينيتيف ديال لاني اللي قبل semestre 1 ou 2 ou le rattrapage pour les gens اللي داروا rattrapage. مهم هذوك لي غولفي دو نوت ديالكم كاملين خصكم حتى هما تحطوهم. البياس الاخرى هي justificatif de couverture sociale. هذه هي l'attestation de droit à la sécurité sociale في مهم في العام الماجي زعما العام اللي باغي تدير ليه الغونوفلمون. هاد l'attestation de droit à la sécurité sociale هي اللي كنقولوا لها حنايا سيكوريتي سوسيال اولا لا ميلي اولا كنسميوها عاوتاني ديك لا سي ماشي لا سي ام اللي كتكون مع لا سي ام. المهم كيكون عندك واحد لاتيستاسيون ديال سيكوريتي سوسيال. المهم هذه معروفه هنا الناس اللي غيجيو هنا غادي يعرفوها. دابا بقات لنا حاجه وحده اللي هي لي ريسورس. فلوس ملي كيجيوك الفلوس. الا كنتي بعدا ساكن هنا وعندك كونط بانكير هذه شي حاجه سهله. كيقول لك خاصك يكون عندك في داك الكونط بانكير 6150 اورو. يعني ماشي بحال الناس اللي كيديروا البلوكاج كتجيهم بزاف كتجي واقيلا 8000 اي كالك اورو. الا كنتي ساكن هنا خاصك دير في داك الكونط 6150 اورو. كاين بزاف كاين اللي كيتسلفها وكيديرها في الكونط بما جبد لي جوستيفيكاتيف راه عنده هذيك لا سوم. كاين اللي كتكون عنده ديجا كل واحد وشنو. المهم انا عطيتكم بعدا هذه الفكره ديال انكم غير تسلفوا تعمروا الكونط ديالكم بهاد 6150 وحتى تريقلوا الامور ديالكم ورجعوا الفلوس لماليهم. رجعوهم لماليهم. المهم هاد لوكا هذا اللي قلت لكم عندكم كونط بانكير هنايا. دايوغ لي ستوديون كاملين كيجيو هنا كيكون عندهم كونط بانكير. وصلوها ل 6150 اورو. خاص تمشيو لا بنك ديالكم كتعطيكم اون اتيستاسيون طومبوني ومكتوب فيها السميه والكنيه ديالكم لادريس والنيميرو دو كونط بانكير وكتكون مكتوبه فيها هاد لا سوم هادي راه كاينه. هادي غتمشيو غير لا بنك ديالكم غادي تعطيوهم هاد الورقه هادي ولا تقولوا ليهم اتيستاسيون. غادي نكتب عليكم اتيستاسيون دو فوتر بنك dactylographié tamponné avec vos noms prénoms adresse et numéro de compte bancaire. هادشي اللي خاصو يكون فيها. هما راه كيعرفوا هاد القضيه كتمشي عندهم كيقادوها ليك. الا كنتي بورسي كتجيب ليهم لا بورس دو كروس اتيستاسيون ديفينيتيف ديال هذاك العام ديال العام زعما الماجي. وإلا كانت اون بورس اترونجير كيقولك حتى هي تجيب اون اتيستاسيون دو بورس من هذاك البلاد اللي كتاخذ منها لا بورس ديالك زائد لي 3 ديرني رولفي دو كونط بانكير او فيغور لي فيرسمون اون اورو. يعني من هذاك لا بورس كيجيك انت كيدخلوك للكونط ديالك خاصك تجيب لهم لو جوستيفيكاتيف يعني لي رولفي بانكير اللي باين فيهم انك تو ريسوا واحد لا سوم اون اورو شاك موا. بقات لينا لي جون لي بري اون شارج فينانسييرمون. هادو الا كنتي بري اون شارج فينانسييرمون par une personne qui habite à l'étranger هذا خاصو يعطيك اون اتيستاسيون بحال بلوكاج كوم كوا تو ريسوا 615 اورو شاك موا زائد لي 3 ديرني رولفي كونط بانكير ديالك اللي فيهم هذاك الفيرسمون اون اورو.
زائد تكون une attestation légalisée précisant que cette personne s'engage à vous verser mensuellement واحد 615 اورو. يعني une attestation légalisée اللي كتقول بان هذاك الشخص راه كيفيرسي ليك 615 اورو كل موا. زائد لي 3 derniers relevés bancaires ديالو وكيكون واضحه فيهم بان كتكون ديك موان 615 اورو، يعني 615 اورو كتصيفط لشي واحد. فوالا هذه خصها ضروري. الا كنتو بري اون شارج بشي واحد ساكن هنا في فرنسا، خاصكم واحد لو فورمولير اولا نيت في هاد كي تيليشارج اون لين اولا هذا نيت كاين واحد لا بارتي ديال بريزون شارج فينانسيير. وخاصكم هنا لي 3 derniers bulletins de salaire ديال هذاك لا بيرسون ou la copie de sa carte nationale d'identité ou de son titre de séjour en cours ou les 3 derniers relevés de compte bancaire ديالو هو فين كيبان هذاك لو فيرسمون اون اورو. فوالا هادشي اللي كاين، هادو هما لي بيس كاملين. وبالنسبه لهذاك الفورمولير اللي قلت لكم هو هذا كتاخذوه من يا اما بحال دابا انا مشيت غير لا سو بريفكتور اللي في لونيفرسيتي ديالي هي هذه. صافي كتعمروه كديروا هادشي، صافي كتعمروه وكديروا هادشي كامل في مع بعضياتو. فوالا هادشي اللي كاين. كنتمنى نكون فتكم في هاد لا فيديو. الا كانوا عندكم شي دي كيسيون خليهم ليا في لي كومونتير. بسلام عليكم.